والحمد لله بهاي الصناديق الاقتراع وجدتوا نائب يمثلكم ويدافع عن حقوقكم. الآن بالبرلمان يصدح صوتي باسم يثرب، الكل يعرف يثرب ومعاناة يثرب وما تحتاجه يثرب. وصلنا صوتكم إلى البرلمان العراقي، أصبح عندكم مقعد بالبرلمان العراقي ينادي بمعاناة يثرب وما تحتاجه يثرب. وإن شاء الله أكون عند حسن ظنكم. الحقيقة بالنسبة لمعاناة النزوح، مناطقنا الحمد لله الآن آمنة بفضل حشدنا المقدس والقوات الأمنية بكل تشكيلاتها. المنطقة آمنة، وإذا تلاحظون يثرب من 2003 إلى الآن، شوفوا الحمد لله بهاي الفترة شوفوا التغيير اللي صار. هذا طبعا بفضل أناملكم اللي ذهبت إلى صناديق الاقتراع وحاولت تغير، والحمد لله صار التغيير. والآن إن شاء الله نشوف جاية أني وإن شاء الله حجي أبو علي الساعدي نشوف موضوع النزوح، هذا الشيء، ونحاول أي عقبة إن شاء الله نحاول نتجاوزها.